5 الصبح برعشيه دقيت له صياد كتير مشهور هلا بتعرفوا عليه. وقال لي اوعى تاخر 4:30 بنبلش. ايه وصلت قبله. فاليوم نهاري بالبحر. خلينا مرحله ببلش بقهوه 5 الصبح من بيتي لهون اخذت معي ثلث ساعه. نحن هلا بسرعتها. لك شافت قهوة. هيك يا محمد. اليوم شو عم نعمل؟ اليوم بحب كتير الوعي بكير، بحب كتير فرجيكم كيف بيعيشوا الناس يلي يمكن انتم ما بتعرفوا كيف بيوعوا بكير او شو بيعملوا. وبيناتهم من يومين طلعنا شفنا جرس عم ينعمل، بلشنا على الساعة 5 الصبح. واليوم التقيت بصياد اسمه جرجي الضيعة. يمكن بتعرفوني بروح لعنده على المطعم جرجي الضيعة بأنفي، بس رح فرجيكم جرجي الضيعة كيف ببلش نهاره، كيف بيوعى، كيف بيقلع الساعة 4:30. رح اعرفكم على الشباب هون. نهار مع صياد بالبحر قبل طلوع الضوء بأحلى بلد بالعالم ببلش هلا. ناس تعرفت عليك بالمطعم، ناس تعرفت عليك عم ناكل سوا وعم نشرب سوا وعم نبسط سوا. خلينا نعرفهم عليك الصياد اليوم على بكره. كيف ببلش كل يوم نهارك؟ اي ساعة؟ هلا عم شوف دغري نبلش تشيل الشباك. خبرني شوي كيف صياد بيعيش، كيف ببلش نهاره؟ صياد نهار وليل ومثل بعض، لأنه الكل شغله بالليل. 4:30 تطلع بالبحر، ايه بتكون حاطط الشبك قبل بنهار. من عشية. عشية أي ساعة؟ شو الساعة 4-5. الشبك بنحط عشية بعد الظهر. ايه. وبتوصلوا 4:30 على بكره ببلشوا يشيلوا الشباك. ايوه. ورزق على الله. على الله. كل شبك له سمك. وهلا بس خلص شغل ندلك على السمك اللي بده يطلع، بنقول لك ايش طلع وايش ما طلع. هلا هنطلع ابو شوقي، هلا شوي بيطلع جربيدي، شوي بيطلع لقوس، كل شوي كل عرض لها شيء. شو بدك لك هالحبة جربيدي الحلوة. هلا بطعميك اطيب سمك، اذا اللي عم تشيله بدك تشوي منه. ابو شوقي، جربيدي، تلقل، هيك لابو شوقي. هلا البحري بيبقى فايق كل الليل. ترويقة السمك مثل كأنه يعني عنده اياها البحري، انه هي الفخامة. اطيب اكل عنده اياها البحري السمك. شو ما عملت له بيقول لك السمك أطول. ببقى شغل بالسمكات اللي بده ياكلهم، بينبسط فيهم كثير، خاصة مع كاس عرق هيك شيء. حياة الصياد ببلش قبل بالنهار الساعة 5 بعد الظهر. بكب الشباك اللي شايفينه هون وراي. بيرجع بيوعى كتير بكير تاني نهار أول ما تطلع الشمس ويبلش الشمس كتير تصير قوية بالبحر. بيسحب الشباك، في نوعين، في الشبك وهلا رايحين على ما بعرف شو بسميها، يلي هي الحبل كتير طويل اللي بيغمي أكتر ياخد سمك كبير. شو اسمه؟ الحبل اللي بتحطوه بقلب المي. شبك. هذا الشبك. شرك هناك شرك. شرك هلا بعد شبك وشرك. شرك يعني على السنير وخال. اوكي. قد ايه صار لك بالمهنة؟ يعني وانا صغير
أنا من 10 سنين 7 سنين كان عمري 8 سنين روح مع المرحوم بيي. كل ما اجمالا كل ما تلتقوا بالصياد بيكون مبلش مع الوالد من كثير زمان وشغله بتكون بالدم. يعني ما في واحد يوعى نهار يقول طلع على بالي يصير صياد. لا اكيد هذا الشغل ما حدا بيقدر يشتغل ولا ما يكون صياد. ونحن بنروح مع الملك كمان لانه غير شكل بنتعلم منه لابو سليمان. ملك نحن بنقول له الملك. مريت في سمك ومريت ما في سمك. هذا الشبك صار له ربع ساعة عم بشد فيه، في تقريبا شي سمكتين، ومريت بتشيلوا الشبك وبشيل فيه كيلوات من السمك. رزقة حظ. بياخد كتير شغل السمكة توصل على الصحن، لا قديش بدها عذاب. مش هيك هينة. الشبك طويل كتير، من هيك بياخد هالقد شغل. يعني كل وحدة شي 600 متر كل شبكة. بدها شغل كتير، وبدها شد كتير، وبدها نحن تعودنا على هالشغل الصعب. كل يوم بتجرب مطرح ما بتشيل بتضل تحط. مثلا كل عدة فيك تحطها مطرح. يعني في عدة مثلا ما فيك تحطها على الصخر، في عدة للصخر، حسب وين بيبين سمك بتحط. قديش بغمق؟ شي 500 متر 600. هيدا يعني مطرح مطرح بتشيل سمك كبير بدك تحط هالقد وصلنا على تاني مرحلة اللي هي الشرك اللي هي حبل كتير طويل بينزل تقريبا غمق 500 متر، وعليه سنارات كتير كتير كبار بيستعملوه كرمال السمك الكبير، يعني 10 كيلو 12 كيلو ومرات اكثر بكتير. فهلا صرنا بعتقد اكثر من 3 ساعة عم بيشدوا، كتير كتير عم بيشدوا، بعتقد معلق بكعب البحر، وبعدنا عم نشدوا بعد ما وصلنا على اول صنارة. فالشباب وراي ثلاثتهم عم بيساعدوا بعضهم لانه الضغط كتير كتير قوي، بعتقد معلق بالكعب. عطش الشرك، علق طيار قوي كتير. عطش الشرك وهلا رايحين تاني مال نشيل. غامين كتير هون 600 متر. هون رايحين طلع فرد سنارة. هيدا قالوا مالتين الشرك، حبلين. هلا اول حبل انقطش لانه طيار قوي، هلا رايحين تاني ميل. يعني تاني ميلة من الشرك، ماشي يعني حجر تاني حبل. بعد بتشد فيه على مي الغمية بده ينطش، يا بيطلع يا بينطش. لا ان شاء الله يطلع هلا من جوا. بشيل لك شي تلعسي فيه تاخدها معك معنا. مغسولين منك يا وهيدا حطيته على ايدك والله وحياتك. حطيته تشيل لك لعس. ان شاء الله هلا يطلع من هون بتشيل. يلا
بحس بالارض. لك السنارة عيلها بالارض يعني. قصوا يا زوزو. احساس ميت. بده عني ينتعرق بيمشي الهواء. ايه افتح بيرة يا اخي، افتح يا بن صبري. مثل هيك حولي اذا واحد منتكل على البحر، انه منتكل يعيش من البحر بينكسر. مثلا شرك بكلبك مثلا اعتبر مليون ليرة، بتحط لك طعم 200 300 ألف فيه وترجع فاضي. مشكلة ما هيك؟ بس الحمد لله نحن الله سترها معنا، مانا منتكلين عن نحطها للعب. وهيدا كيسك يا انطوني. ها يلا بعد مساعة. خسر يعني شي 1.5 مليون ليرة هلا. الشغل كل قبل الظهر صارت الساعة 7:30، نحن بلشنا على الساعة 5، وبعدها الضحكة الحلوة والنفسية الحلوة والكل مبسوط. انه بتعطيك قوة. هذا التعب نحن بنشوفه بنشتغل وما بنحس بالتعب. ليه؟ لأنه كله بروتين. عم تاكل سمك طازة، تاكل سمكة انت شايلها طازة مرتبة، كلها بروتين وترويقة. وهو بيكون الغداء والعشاء وكل شيء. متى تروقنا سمك وشربنا كاس عرق من بعد البراد، هيدي هي. اليوم كان احلى نهار، تعس بجنن. صحيح انه ما شلنا شيء يعني، ما روحنا الشرك اللي حطيناه كنا متعملين نشيل فيه سمك كبير. يلا بس بدا اجرك. انا ما عدت هم حولي، بس بعت الهم الصيادين الفارة معترين. هوليك اللي ما عندهم شيء يرد عليهم غير البحر. اذا رحت شباكه بيخترب بيته، فيش حول. فالحل نحن الحمد لله بنشيل من هون بنحط هون، عنا شي بيرد عنا، بس في معترين ما عندهم شي يرد عنا. اجتمعت الشباب فلاح ولا جرجي، عندهم هيك قعدتهم الخاصة حد الميات. ليكوا هالبورشو حلو روق، 3 4 شخاطير ما في حدا، وهون في قعدة تحت. يلا هيدا ننزل. بونجور. شو رايك؟ يلا دقيقة بس. صدت فيها بس تشويها وطلع طعمتها طيبة. غير الفحم، الفحم بيكون قوي بده ينشفها دغري، بتمشي عمالها. هلا بتدوق وبتشوف. هلا ما فينا ندق. لأنه ما رح ناعي. نسينا. لا تفك. يلا بلش يا ابو شوكي، كل مش لحم البحر. ترويقة 9 بكرة مع الصيادين، مع هالناس الطيبين. حبيب قلبي. ترويقة سمك غير شكل وكاس عرق تسوى 1 مليون. يلا ورواق وعن جد واحد
يطول بعمركم. حبيب قلبي تسلم. واللي بيحب يجي اهلا وسهلا، وما حدا يقول لا ما بجي. على استراحة الحنون. رح بلش اكل بايدي، رح تل الدنيا فما بقى فيني اصور بعد شوي. يلا ما نلتقى حدا بعد شوي. ما حدا في فق الحلو الا الحلو. سمكة على التنكة، سمكة على التنكة. شغل ابو جريج. طعمة الملح وطعمة الحريق روعة، جوسي من جوا. مهمة ما يلا هي مع قشرة، فيها طعمة حريق كتير قوية يلي بتعملها طيبة. جني. هو السمكات من وين؟ من السوبر ماركت؟ من الصين. هلا جلناهم نحن وياك من بحر سلعوطة. وقاعدين على البحر، بدنا نجيب من بعيد. اكلنا بهدل. عم صور وحده فحطيتها على تريبيه بس تفرجيكم شو عم باكل. سمك مثل ما هو، منه مفتوح منه منظف، دغري من البحر على الشوي على الصحن. فهلا رح افتح دغري مننظفها بالاصابيع ومناكل. كثير سخنه. اول بعمرك يا بيلاق بس طلع جيب امك. اهلا وسهلا فيك يا انطوني. اعمل له بعدين. ايه اعمل له بعدين. هيدا الاخطبوط طيب تاكل معنا بده ياكل هالقتله. هالقتله ما راح نسمي لكم اياها، قتله ردع بيقولوا لها، دولاب. هذا الدولاب اللي اكله هلا الاخطبوط طيب يصير يتاكل معنا، ما يصير مثل الدولاب، لانه دولاب بصير مثل دولاب الكوتشو اذا ما تخبط هيك. ما عملنا له هالقتله، وهلا بتشوفوا كيف بصير عم مشوا على الملح هاليون. بنخلص ترويقه باخطبوط وبرجع على بيروت. يعني ما بعتقد اني ولا مره بعد روقت سمك هالقد وشربت عرق. والشباب يعني بعتقد ولا حدا يتغدى ولا يتعشى. ميرسي على جامعتكم، ميرسي على القعده. اهلا وسهلا فيك يا الجماعه بتعرف تعيش مبسوطه. خلينا اياك. كاسكن وهذا كاسك. اول بعمرك يا انطون. يلا اخطبوط وبنرجع. بنرجع بناكل اخطبوط بنرجع على بيروت. هيدي حلوة شغل. حمضني هون كثير. هيك بيوعى صياد، هيك بعيش صياد، ومع كل بس تعبهم بتضل ضحك على وجههم. اول بعمرك. بوظني اياها هذا اللي عم تحكي معه. اجي